ايه اللي خلاكي تقولي لي امبارح قبل ما امشي ياسين انا عايزاك بكره بدري؟ انت خمنت ليه؟ معرفش. قلت ممكن يكون جزء من فيلم الاهتمام اللي احنا عاملينه على ماما. مامتك ما كانتش موجوده امبارح يا ياسين. انا قلت كده برضه، بس قلت كمان انك ممكن تكوني معتمد على انهم يقولوا لها. انا طلبت منك تيجي بدري ونتكلم لوحدنا علشان انا حسيت بحاجه غريبه امبارح. حسيت انك بتبص لي كانك مخدوم مني، مصدوم فيا ان انا بقيت واحده من فريق الحلفاء دول. مش عارف بصراحه، يعني انا بصراحه انا امبارح اصلا كنت متعصب جدا ومتضايق قوي. بصراحه كمان الجو العام كله والحكايه كلها كانت محسساني ان في طاقه سلبيه غير طبيعيه موجوده في المكان. زبالة. انا اتضايقت كمان جدا امبارح، معرفتش انام. لما نمت كوابيس بقى واحلام سخيفه، صاحيه مصدعه اصلا كاني فايقه من ماتش بوكس. اصلك امبارح وانت بتبص لي حسيت انك جبت مرايه حطيتها قدامي. اول مره شفت انا قد ايه بقت وحشه. انا ما اعرفش بصراحه انا بصيت لك ازاي، بس عموما انا ما اقصدش ابص لك بصه معينه. اسف اذا كنت حسيتي كده. انا ما جبتكش طبعا بدري عشان تعتذر ولا حاجه، بالعكس انا عايزه اشكرك عشان انت صحتني وخلتني افهم ان انا بقيت بتكلم زيهم بلسان واحده من آل عبد الحكيم، وانا مش متعوده على كده. انا مش عايزه ابقى زيهم خالص. هي بصه واحده مني عملت كل ده؟ عشان منك انت بالذات. اصل عم توفيق وهاله وانت ربنا مديكوا نعمه مش مديها لاي واحد من آل عبد الحكيم بما فيهم انا. قناعه والرضا. فاكره يا رشا لما انا قلت الكلام ده لخيال الله وانا يرحمه؟ ممكن اطلب منك حاجه؟ اتفضلي. خلوا بالكم مني.